السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعين قناة الرياضيات مع أيمن عبد الله، وسؤال أولمبيات الرياضيات وهو عن المعادلات. إذا كان معانا A تربيع بتساوي B زائد 241، وعندك ال B تربيع بتساوي A زائد 241، المطلوب إيجاد قيمة A وقيمة B. طبعا يمكنك تثبيت الفيديو ومحاولة إيجاد الحل بنفسك. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة. لكن رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة اشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصل كل جديد، والباحث على أسئلة أولمبيات الرياضيات يجدها في قوائم التشغيل في قائمة بعنوان أولمبيات الرياضيات. نبدأ الفكرة والطريقة. في بداية الأمر ده هتكون المعادلة رقم 1، وعندك هنا دي المعادلة رقم 2، مع ملاحظة إن ال A لا تساوي ال B. هذه ضرورية ومهمة جدا، لابد إن احنا نركز فيها. طيب هنا بطرح المعادلة الأولى ناقص المعادلة التانية، نبتدي إن احنا نطرح المعادلة الأولى ناقص التانية. يبقى أنت عندك ال A تربيع ناقص ال B تربيع، دي بتساوي هنا طبعا العددين دول هيروحوا مع بعض، يبقى بتساوي ال B ناقص ال A. طب هندخل دول لجوه، هيكون معاك ال A تربيع ناقص ال B تربيع، دخل ال A الأول زائد ال A، ودي كانت بالموجب تبقى بالسالب، سالب ال B. كل ده هتساويه بإيه؟ هتساويه بالصفر. طيب هنا الجزء ده عبارة عن إيه؟ عبارة عن A ناقص أو A الأول زائد ال B مضروبة في A ناقص ال B. جميل جدا. طبعا زائد ال A ناقص ال B، وحطهم عادي بين أقواس أيضا. الجزء ده بيساوي إيه معاك؟ بيساوي الصفر. طيب هتلاحظ ان انت عندك الجزء ده ممكن ان انت تاخده كعامل مشترك، يبقى انت عندك هنا ال A ناقص ال B كعامل مشترك، هيكون معانا هنا الباقي هنا A زائد ال B زائد كام؟ زائد الواحد من دي هنا، بيساوي معانا الصفر. طيب يبقى اذا هنا A ناقص ال B ده هيساوي الصفر الجزء ده، وهنا عندك ال A زائد ال B زائد الواحد ده بيساوي الصفر. طيب يبقى هنا ال A كده بالمنظر ده هتساوي مين؟ هتساوي ال B. وانت عندك من المعطيات احنا قلنا ركز مع بعض في الجزء ده ان ال A لا تساوي ال B، فبالتالي ده ايه؟ طبعا مش هينفع معانا، فبالتالي هنمشي مع الجزء ده. هنا يبقى ال A زائد ال B بتساوي كام؟ بتساوي سالب واحد، ودي هناخدها معايا معادلة رقم كام؟ معادلة رقم 3، هنحتاجها طبعا في الشغل بتاعنا. المعادلة الأولى والمعادلة التانية هنرجع لهم تاني، بس هنعمل لهم عملية إيه؟ جمع. إحنا الأول مشينا في طرح، هنعمل لهم عملية إيه؟ جمع. يعني المعادلة الأولى هنا يبقى بواحد زائد 2. طب تعال ما نكتبهم هنا عشان يبقوا أمامنا. المعادلة الأولى كانت بتقول إن ال A تربيع بتساوي ال B زائد 241، والمعادلة التانية كانت بتقول إن ال B تربيع بتساوي ال A زائد 241. طيب احنا عايزين نجمعهم، يعني ال A تربيع زائد ال B تربيع دي بتساوي هنا عندك ال A زائد ال B زائد، اجمع بقى العددين دول، يبقى 400 هنا 82. طيب انت عندك ال A زائد B، هنا ال A زائد B بكام؟ خلي بالك هنا اهي ال A بسالب واحد من المعادلة رقم 3 اهي ال A زائد B، فنعوض عنها بسالب ايه؟ بسالب واحد. يبقى هنا ال A تربيع زائد ال B تربيع دي بتساوي هنا سالب واحد زائد 482. يعني ال A تربيع زائد ال B تربيع دي بتساوي هنا ال 481، وده هناخدها معايا المعادلة رقم 4. وهنا هطلع للمعادلة رقم 3 اللي كانت بتقول لي هنا ال A زائد B بتساوي سالب واحد. طيب لو جينا ان احنا نعمل عملية تربيع، يعني ال A زائد ال B الكل هنا تربيع، دي بتساوي ايه؟ سالب الواحد تربيع، برضو ربعه هنا، يعني هنا هتساوي ال A تربيع زائد ال B تربيع زائد 2AB بتساوي كام؟ بتساوي طبعا ايه؟ الواحد هنا. فبالتالي 2 من
الاي تربيع زائد البي تربيع احنا كنا جايبينها بكام؟ ب 481 من المعادله رقم 4. هتعوض عنها يبقى هنا 481، دي تعويض من المعادله رقم 4 اللي موجوده معايا. الزائد هنا 2 A B بتساوي كام؟ بتساوي 1. يبقى 400 هنا، أو ممكن إن احنا نقول الاتنين A B، 2 A B دي بتساوي كام؟ بتساوي هنا الواحد ناقص 481. طيب هنا 2 برضو ناخدها 2 A B بتساوي، يبقى سالب كام؟ 480. طيب هنقسم على 2 للطرفين، يعني مقسم هنا على الاتنين، دي على الاتنين وهنا دي على الاتنين، فالاتنين دي هتروح مع الاتنين دي، يبقى هنا ال A B هتساوي هنا معايا سالب 240. طيب تعالى اما نقسم على ال A، اقسم هنا على ال A واقسم هنا على ال A، فبالتالي ال A دي هتروح مع ال A، يبقى عندك هنا قيمة ال B موجودة معايا سالب 240 على كام؟ على A. يبقى هنا جبت له قيمة ال B، وده هنسميها المعادلة رقم كام؟ المعادلة رقم 5. طب المعادلة رقم 3 هنبتدي ناخدها، اللي هي A زائد B بتساوي سالب 1. المعادلة A زائد ال B بتساوي سالب الواحد، دي المعادلة كانت رقم كام؟ المعادلة رقم 3. طيب يبقى هنا هنعوض عن قيمة ال B اللي جبناها دي هنا في المعادلة دي. طيب يبقى هنا ال A زائد، هنا عندك ال B موجود معايا سالب 240 على A، دي بتساوي كام؟ بتساوي هنا سالب الواحد. طب ما تيجي نضرب بالضرب في كام؟ بالضرب في A. يبقى اما تضرب في A يبقى هنا هيكون معاك ال A في A، يبقى A تربيع. طبعا ال A دي هتروح لأن بضرب في ال A، يبقى هنا هيكون معاك سالب 240 بتساوي هنا سالب 1 في A، يبقى سالب A. طب ندخل دي لجوه، فبالتالي هيكون معانا هنا ال A تربيع زائد A، لأن كانت سالبة هتدخل بتبقى بالموجب، زائد A هنا سالب بقى ال 240 دي بتساوي ايه؟ صفر. كل ده عشان اكون طبعا ايه؟ معادلة. فبالتالي هنا يبقى نعمل قوسين هنا، هنا A وهنا A، وهنا واحدة بالموجب وواحدة بالسالب. هنا هيكون معانا ال 16 في 15 بيعطي 240، يبقى ال 16 هنا هتبقى بالموجب وهنا ال 15 تكون بالسالب، طبعا ده بيساوي الصفر. فبالتالي هنا هتنقسم لجزئين، ال A زائد ال 16 هتساوي الصفر، يعني إذا ال A هتساوي سالب 16. يبقى هنا ال A بتساوي سالب 16. طيب أنت عندك هنا ال B من 5 بقى في المعادلة 5، يبقى عندك ال B بتساوي سالب 240. المعادلة رقم 5 لو انت جيت تلاحظ اهي، البي كانت بسالب 240 على A، فهتعوض عن قيمة ال A بسالب 16 على سالب A 16، أو بنكتب قيمة المعادلة الأول على A، يبقى إذا ال B بتساوي سالب 240 على سالب ال 16. مع الاختصارات بتاعتك هيكون معاك ال B هتطلع بكام؟ ال B هتطلع ب 15. يبقى هنا جبنا ال A بسالب 16 والبي عندك ب 15، يعني اذا ال A والبي خلي بالك بتساوي كام؟ سالب، طبعا هتحقق في الاخر سالب 16 و15. دي الجزء الايه؟ الاول اهو هنا. طيب في جزء تاني؟ طبعا في جزء تاني، اللي هو الجزء اللي هنا ده. عندك ال A ناقص ال 15 بتساوي الصفر، يبقى اذا ال A بتساوي ال 15، يبقى دي ال A اهي ب 15. طيب عندك البي من المعادلة رقم 5، البي كانت بتساوي سالب 240 على ال A، هتعوض عن قيمة ال A اللي هنا، تبقى البي بتساوي سالب 240 على ال 15، يبقى إذا البي هتطلع معاك بقيمتها بكام؟ بسالب 16. يبقى البي هنا بسالب 16. يبقى عندك هنا ال A والبي اهي، ال A والبي هتطلع معانا هنا ب 15 وسالب 16. ده الجزء ايه؟ التاني معانا. طب ما تيجي بقى تعالى نتحقق من الكلام ده. طبعا للتحقق هنا، التحقق انت كان عندك ان ال A تربيع بتساوي ال B زائد
241. دي المعادلة اللي كانت موجودة معايا رقم 241. معادلة رقم واحد، دي المعادلة رقم ايه واحد اللي موجودة من المعطيات. طب الايه هنتحقق بقى في الجزء الاولاني ده. الايه عندك بكام؟ بسالب 16. يبقى هنا سالب 16 تربيع، هنا ده تربيع، بتساوي هنا البي اللي هي كام عندك ب15 اهي 15 زائد ال 241. طيب هنا لما نوجد العدد ده يبقى ب256، ولما نيجي نجمع العدد ده هيطلع فعلا 256، يبقى هنا التحقق صح. طب تعالى ما نتحقق في التانية دي. يبقى عندك هنا ال A هيكون 15 تربيع بتساوي البي على اللي هي كام سالب 16 اهي، سالب 16 زائد 241. يبقى ال15 تربيع هيكون 225، دي بتساوي العددين دول هنا، يبقى الناتج هيكون 200 فعلا 25. يبقى اذا التحقق بتاعنا صحيح. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.